أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आज 12 रबीउल अव्वल 2023 दरूद अकबर की तिलावत कर रहा हूँ और हज़ूर अकरम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस आमद पर दरूद पाक पढ़ रहा हूँ। अल्लाह ताला इस पढ़े हुए को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्किल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तारहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्महुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिराज। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबिल हौद वल कौसर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफाअति। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबिन निअमति। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबुव्वति वर्रिसालति। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल मदनी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल हरमी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल अरबी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल हिजाज़ी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल रिहामी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल हाशमी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल कुरैशी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल ज़क्की। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्युल उम्मी।
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد النبي النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهورين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد المؤخرين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الفارسين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائلين اللهم صل على محمد
سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفارغين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المعجوبين اللهم صل على محمد سيد المرودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد الآمين اللهم صل على محمد سيد المؤذنين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المهديين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الجوادين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد مستعمين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحررين اللهم صل على محمد سيد المفرين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين
اللهم صل على محمد سيد المرتالين اللهم صل على محمد سيد المودين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد مسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد متأذمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهارين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المقتولين اللهم صل على محمد سيد المعذورين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المنزلين اللهم صل على محمد سيد المتبدلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتقبلين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المزهارين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرئين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد المنفقين اللهم صل على محمد سيد الراضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتعجلين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتألفين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد شفيع المسلمين اللهم صل على محمد سيد
متدينين اللهم صل على محمد سيد المرضين اللهم صل على محمد سيد الأحمدين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المدبرين اللهم صل على محمد سيد المنشئين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد القاضين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد الأورائين اللهم صل على محمد سيد الخالصين اللهم صل على محمد سيد المتبرئين اللهم صل على محمد سيد الأطهارين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأنوارين اللهم صل على محمد سيد المعروفين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد المعاهدين اللهم صل على محمد سيد الهادين اللهم صل على محمد سيد المهديين اللهم صل على محمد سيد المتابعين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد الفائقين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد سيد على محمد مع الأرض إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الصدور إذا وصلت اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت اللهم صل على محمد سيدا مع النفوس إذا زهجت اللهم صل على محمد للآمين على وحيك صلاة الله حتى لها ولا منتهى اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف في ألف وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين
وعلى الملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلاة الله وملائكته أنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد المهجرين شفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأفراده أجمعين اللهم صل على جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل ومنكر والنكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الآفات والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم إني أسألك بحق هذه الصلاة أن تكرمني برؤيا محمد خاتم النبيين في المنام وأن تغفر لي ولوالدي ولوالدي أستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتجيراني من عذابك وتجب لي رضوانك وسلم تسليما كثيرا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين आज बार अभी लफ्ज़ है 2023 दरूद अकबर पढ़ा है अगर इसमें कोई गलती कोताही हो तो अल्लाह पाक अपने फजल करम से रहम करे और करम करे और मुआफ़ फरमाए या अल्लाह पाक इस दिन के सदके हज़ूर पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सदके या अल्लाह पाक हमारी तमाम दीनी ख्वाहिशात को जायज़े पूरी कर या अल्लाह हमारे गुनाह मुआफ़ फरमा हमारी तौबा कबूल कर या अल्लाह तू रहमान रहीम है हमारे वालिदैन की बख्शिश कर बहन भाई अजीज़ वकार रिश्तेदार जितने फौत हो चुके हैं तमाम मुसलमानों की बख्शिश कर या अल्लाह किसी का मोहताज न कर या अल्लाह जादू टोने वालों से बचा या अल्लाह पाक अपने पाँव पे खड़ा रख या अल्लाह पाक अपने मोहताज कर या अल्लाह रिस्क रोजी दे किसी से मांगने की जरूरत न पड़े या अल्लाह तू रहमान रहीम रहम फरमा करम फरमा या रहीम या करीम जितने लोग भी ये सुने उनके घरों में रहमत नाजिल फरमा खुशियाँ फरमा या अल्लाह तू रहमान रहीम रहम फरमा सल्लल्लाहु तआला रसूल खैर खल्क़ मोहम्मद व आलिहि व सहबी अजमईन जब दुनिया फानी से रुखसत हो हमारी ज़बान पे हो बहक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन।